السلام عليكم، عسلامة أصدقائنا. الله يبارك، البارح زارتني واحد الأخت هي وراجلها وقالت لي يا إدريس، جابت لي أمانة، الله يبارك، أمانة جميلة. وقالت لي هادو ما تاع بابا الله يرحمه، إن شاء الله ربي يرحمه. هو أيت عبا ساهين، يسكن بوليتيف في باجرة حي المسلمون. شوفوا الأشياء اللي جابوهم لنا، ربي يجازيهم كل خير. هام ليك هادو كل الأشياء تاع زمان، هام ليك الحوايج هادو ما كانوا يستعملوهم زمان. ايضا les appareils photo، تبارك الله، هام ليك، c'est les anciens، هادو القدم. Calculatrice تاع زمان. الله يبارك، الاشياء اللي كان يستعملها، ان شاء الله ربي يجعله في الجنه. الله يبارك، جابت تليفونات قدم تانيك ايضا، هام ليك تاع بكري. Les cassettes، الساعات، الله يبارك، جابت كل خير. اختي ان شاء الله ربي يرحمه وربي يجعله في الجنه. ايت عبا، ربي يعطيكم الهنا ان شاء الله، وربي يسجي لك في بنتك وفي راجلك، ونتمنى لك الخير والحنين الى الزمن الجميل. شكرا.